مواطني قناة بحر المعلومات الرائعين، السلام عليكم. لا يمكن لأحد أن يتخيل أمًا مجرمة تقتل أطفالها الأربعة بسبب إحداثهم لحالة من الضجيج أو حتى إجبارهم على النوم المبكر من أجل الاستيقاظ والذهاب إلى المدرسة. قصة حزينة جدا ووصلتني شخصيا على الواتساب، لذا قررت مشاركتها معكم، ولكن أرجوكم لا تحكموا على محتوى الفيديو قبل نهايته، لأنكم ستجدون معلومات طبية تفيدكم كثيرا في نهاية الفيديو. أدعوكم للسباحة المجانية في قناتنا عبر تفعيل الجرس والاشتراك. ربما الأم الشابة أخطأت الوسيلة كما جاء في الحادثة الأليمة، وربما كان الجهل بالمعلومة هو الجاني الأول في مأساة وفاة الأطفال الأربعة بسبب كوب حليب أعدته الأم وأضافت إليه دواء السعال. أرادت أم الأطفال الأربعة أن ينام أولادها باكرا ليستيقظوا صباحا ليذهبوا لمدرستهم في الوقت الذي رفضوا فيه النوم بشدة، مصرين على مشاهدة الرسوم المتحركة وأفلام الكرتون. لذا فكرت الأم في طريقة لجعلهم ينامون، فقامت بإعداد كوب لبن دافئ وأضافت إليه دواء السعال، والذي يعرف بأنه يسبب نعاسا شديدا بل ويجبر من يشربه على النوم في أغلب الأوقات. وبالفعل نام الأطفال بعد دقائق. الزوج الذي وصل إلى البيت سأل عن الأطفال، فأجابته الزوجة بأنهم قد خلدوا لنوم عميق مع ابتسامة. وجد الزوج أكواب الحليب أو اللبن كما يطلق عليه في بعض الدول العربية، وبها بقايا ما شربه الأطفال من حليب. شرب الزوج الحليب المتبقي في الأكواب، ثم شعر بمغص شديد في أمعائه وأخذ يتوجع، ثم استرجع الحليب خارجا، وسرعان ما سأل الزوجة: هل شرب الأولاد من هذا الحليب؟ فأجابته: نعم، شربوا وناموا. تسرب الخوف والقلق في نفس الزوجين، هرولا نحو أطفالهم لإيقاظهم والإطمئنان عليهم، لكن للأسف وجدوا الملائكة الأربعة ميتين. هذا مضمون ما وصلني في القصة، وإلى هنا تنتهي الرواية، ويبدأ دور قناة بحر المعلومات في التحقيق والتأكد من مصدرها وصحتها. نحن كمواطنين عرب في أغلب الأحيان نصدق الإشاعات ونتأثر عاطفيا بأي شيء نسمعه دون التأكد من فحواه أو مصدره، ومن ثم ننقله ونؤثر على غيرنا. ولكن هل هذا أسلوب صحيح؟ للأسف خاطئ 100%، لأننا نخلق هالة حزن في الغالب ونؤثر على نفسيتنا بالسلب دون أسباب حقيقية. ففي حالة هذه القصة عندما راجعنا الطب ليؤكد لنا صدقها، تبين أنها ليست إلا قصة خرافية كتبها أحد المواطنين من أصحاب الخيال الواسع الموهوب بالكش والشطح. وإليكم الدليل. أولا، لا يوجد أي تحذير صادر من المؤسسات العالمية الغذائية أو الصحية بخصوص حدوث تسمم نتيجة خلط اللبن بأي دواء، ولكن غاية ما في الأمر أن هذه المؤسسات تنصح بعدم شرب اللبن قبل تناول بعض نوعيات المضادات الحيوية بساعة وصولا إلى ساعتين بعد تناول الدواء، وذلك من أجل الحرص على امتصاص الدواء بأفضل طريقة ممكنة. ثانيا، لا يوجد أي تحذيرات خاصة بأدوية الكحة تحذر من استخدامها مع الحليب، ولكن هناك تنبيهات متعددة في حالات الأطفال، حيث ينصحون بعدم استخدام الأدوية بشكل تلقائي دون مراجعة الطبيب، لأنها قد تسبب أضرارا جسيمة في حالة تناول الأطفال لجرعة زائدة. ثالثا، بعيدا عن المصادر العلمية،
فإن المنطق وحده يمكن أن يخبرنا نتيجة هامة. إذا وضعنا بضع معطيات أمامنا، هناك جهات دوائية عالمية لا تصرح بإنتاج الدواء إلا بعد التأكد من أمانه بأكبر قدر ممكن. الأطفال يعتمدون على اللبن بشكل يومي في غذائهم، ولذلك فإنه من الصعب التصور أن يتم التصريح بدواء مخصص للأطفال يسبب تفاعلا تسمميا مميت مع أهم مكون غذائي يومي في حياة الأطفال. إذا لا بد من استخدام العقل وإعماله قبل التعاطف والتفاعل مع قصص سردت بأسلوب عاطفي يؤثر عليكم. أخي المواطن العاطفي، عليك بتفعيل زر الجرس والاشتراك، فهي الطريقة الأفضل لمكافأتنا على هذا المحتوى. شكرا لكم، إلى اللقاء. هل تريد معلومات حصرية؟ لأنك من عشاق المعلومات، اشترك وفعل الجرس لتبحر دوما كقبطان لا يخشى المخاطر في بحر من المعلومات لا ينضب ولا يجف أبدا.